السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحب بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم من أكتر الوصفات اللي بحبها مع شاي الصباح، قرقوش خميرة اللبن. هشرح طريقة عملها من البداية خطوة بخطوة، وأوضح أسباب نجاحها وأسباب فشلها. أول خطوة هبدأ بتجهيز خميرة اللبن. عندي نص كوب عدس، و2 كوب حليب خام غير مبستر، وبرطمان زجاجي نظيف وجاف. هفرغ العدس في البرطمان الزجاجي. ممكن نستخدم سمسم أو كبكبة اللي هو الحمص، لكن الأكثر استخداما دائما هو العدس. بالنسبة للبن لازم يكون غير مبستر، لأنه نجاح الخميرة بيعتمد اعتماد تام على الخمائر الموجودة في اللبن الخام الغير مبستر، وعملية البسترة بتقتل كل الخمائر والبكتيريا الموجودة في اللبن. هغلي اللبن على النار، وأول ما يبدأ يفور ويغلي هنزله من النار وأصبه على العدس داخل البرطمان الزجاجي، واقفله بإحكام شديد. ممكن نستخدم كيس أو نايلون للتغليف عشان أقفله كويس، أو الورق المشمع. الخميرة بتحتاج جو حار أو دافي عشان تنجح، فإذا الجو عندكم بارد حاولوا أوجدوا وسيلة لتوفير جو دافي. ممكن نستخدم لمبة الفرن، أو في بعض الأفران فيها وضع للتخمير، أو حتى شواية كهربائية نضبطها على درجة حرارة تكون بس دافية، أو في الحالة حقتي هستخدم حلة الضغط الكهربائية واضبطها في عمل الزبادي. كده أنا حوفر درجة حرارة مناسبة لنشاط الخميرة من غير ما أقتل الخميرة، واضبطها في المتوسط لمدة 12 ساعة. فدايما أحسن الخطوة دي نعملها من بالليل، عشان الصباح نلقى الخميرة جاهزة ونبدأ طوالي في تحضير العجين للقرقوش. بعد 12 ساعة وفي صباح اليوم التاني ده بقى شكل الخميرة، بلقاها فصلت كده واللبن جبن بفوق، ومن تحت بقت موية. إذا ما فصلت كده خلوها فترة أطول، وإذا بقى ما شكلها زي ما ظاهر في الفيديو يبقى الخميرة ما ناجحة. لما نفتح الخميرة حلقة ريحتها قوية وغير مقبولة، كده طبيعي جدا وما تقلقوا نهائي. الريحة دي خالص ما هتظهر مع القرقوش في النهاية. هخلطها وهي في البرطمان، وبعدين هصفيها. والباقي في البرطمان هزيد شوية موية وأخلطه وصفيه تاني. الكمية دي ممكن تعمل لنا 4 كيلو أو 8 كيلو دقيق، لكن أنا هنا هعمل كيلو واحد بس عشان أبسط الفيديو. هضيف ربع كمية الدقيق، وفي حالتي زي ما قلت أنا عاملة كيلو واحد بس هضيف ربع كيلو دقيق، حوالي كوبين على الموية المصفية، عشان أجهز به الخمار اللي هعجن به باقي العجين. هخلطه وأغطيه كويس وأخده في مكان دافي لمدة ساعتين أو لحد ما يتضاعف حجمه. وده أول اختبار عشان أتأكد إنه الخميرة ناجحة. عندي 3-4 كيلو من الدقيق، هضيف عليه ملعقة صغيرة من الجنزبيل، وملعقة كبيرة من السمسم أو حسب الرغبة، وملعقة كبيرة أو حسب الرغبة من الكمون الأسود اللي هو حبة البركة، و2 ملعقة صغيرة ملح. هخلطهم مع الدقيق، وبعدين نجيب الخميرة أو خمار العجين بعد ما خمر وتضاعف حجمه وأصبه على الدقيق، وابدأ أعجن به. هضيف موية على حسب الحوجة، على حسب ما العجين يحتاج، وهضيف 3-4 كوب زيت أو سمن أو خليط من الاتنين. وأعجن لحد ما العجينة تفك من اليد. هخليها ترتاح شوية، وابدأ أجهز الصينية الحرص عليها العجين.
يفضل دايما استخدام صينية عريضة عشان ندي العجين مساحة انه يخمر ويعلى. همسح الصينية بزيت او هستخدم ورق الزبدة. هناخد قطعة صغيرة من العجين ونشكلها على شكل اسطوانة ونرصها جنب بعض لحد ما نكمل الصينية. ممكن نمسح يدينا بشوية زيت اذا العجين بيلتصق في اليد. وهرصها بالشكل ده. همسح وشها بزيت عشان سطح العجين ما يبقى جاف وبعدين يتقشر. نرجعها تاني في مكان دافي تكون مغطية بكيس خفيف أو صينية نفس المقاس لحد ما يتضاعف حجمها. بعدين هخبزها في فرن مسخن مسبقا 425 فهرنهايت 220 مئوية لمدة 20 دقيقة، وهشغل 10 دقايق للشواية فوق عشان الوش يتحمر، ونخليها تبرد تماما وبعدين نقطعها. انا غلفتها وخليتها لحد تاني يوم وبعدين قطعتها. حاجة طوالي هقلبها وبكل سهولة هفصل كل صف من التاني. انا بفضل ان انا اقطعها بسكينة حادة عشان القطعة تجيني متواسية. هرصها في صينية فرن محمصة على الجنبين. وبعد ما احمصها في الفرن هخليها تحت مروحة تجف تماما او ارجعها لفرن دافي عشان اتأكد انه ما فيها اي رطوبة وجاهزة للتخزين. وبعد كده ما افضل الا نظبط كوباية الشاي في الاجواء الباردة دي ومعاها صحن من قرقوش خميرة اللبن. حاجة كده رهيبة جدا ومشبعة، خصوصا لو كانت مع شاي الصباح قبل بداية الدوام. اتمنى تجربوها وتنال اعجابكم، وشكرا لكم.